الدجاج العلفحم لأول مرة بطاوق البنوك وبفرع النجف. طاوق البنوك يتفننون بالدجاج ومسوي لكم منيو جديد. نسوي الدجاج العلفحم الجديد بطاوق البنوك. أول خطوة سويناها خلينا الحطب والحمضيات بهاي الشواية العجيبة، وبعدها خلينا الدجاج المتبل ونتركه يستوي على راحته، وحتى نصب لكم التشريب اللحم العراقي من الأطباق الجديدة. هذا شوفيها مو دجاجة بطة، وزن 1600، محشية ومدللة وعراقية، وعن توصيل كل أطراف النجف والتوصيل مجاني. هذا المدخن عندنا الاحمر، هاي الباقي له 5000 دينار فقط بدون دجاج. صينية الوسط مال التمن ب 3000 دينار بس. طاووق البنوك بالنجف وماكو قيمة، مستحيل هذا الشيء. هاي عندنا الكاسه ب 1500، 4 ب5. بس احنا هنا بمطبخ البارد، اهم شيء نظافة المكان والمقلوبه من طاووق البنوك فرع النجف. مقلوبة دجاج مليانة، الطعم مال المقلوبة هنا فد شيء رهيب، ويا التمن الأحمر على أصولها. يجيكم ثلاث أنواع مقبلات مجانية، دجاج على الفحم، شوف لي إياه شلون ذايب أستاذي، الحموضة والتكسيبة والشقار مالتها، الدجاجة طبعا ذايبة، نكهة عراقية والحموضة مالتها شقاقية. وهسه اجينا للسوبر، دجاج طاووق البنوك المحشي، هاي كلها تكسيبة. wow، وتشريب لحم اصلي، شوف لي اياه شلون العظمة تطلع، لحمايه وردية تخبل، لحم عراقي 100%. لا تنسون تزورون طاووق البنوك، عندهم صاله للعوائل والشباب جدا كبير، عنوانهم النجف، شارع التربية، قرب مجمع اشتار او مجمع النصر.